السلام عليكم الزول فلاون، مرحبا بكم معنا toujours من محلكم محل اثاث الثقة. مرحبا بكم في هذا النهار السعيد، كما يقولوا كل خميس رانا نجيكم بحاجة ما شاء الله، حاجة لي bien finie. اليوم جبنا لكم la chambre تينا. قبل ما نبداو لكم وصف تاع la chambre تينا، راح نشكر كاع les clients اللي راهم toujours abonnés معنا، toujours طايحين علينا بال partage وال commentaire. الف تحية لكم من محلكم، من عند خوكم خليل. toujours كما قلنا في المحل اللي راح تشوفوا فيه غير جديد غير جديد غير جديد. قبل ما نبداوكم الوصف تاع la chambre تينا اللي مخدومة بالخشب الزان au bois hêtre، اضربوا لمحه عليها ونولي. كما قلنا لكم خوتنا، la chambre تينا هذه اللي مخدومة ب le bois hêtre، اللي فيها في الطول فيها 2 متر 50 تاع ضيق، حاجة ما شاء الله bien finie. هذه الخدمة هذه الخطرة خدمنا لكم حاجة كما يقول لك غريبة للعادة، انه la chambre l'intérieur تاع le bois تاعها تاع les portes تاعها كامل يجوا intérieur. هذه الخطرة مش راح يبانوا les اسمو تاعها les portes تاعها. نبداو لكم بال milieu. كي هضرنا على les portes تاعها intérieur، la chambre mixte اللي فيها deux portes ouvrantes و deux portes coulissantes. شوف l'intérieur تاعها، شوف l'intérieur كيفاش يولي، شوف l'intérieur تاعها كيفاش يولي مقسومة magnifique، حاجة ما شاء الله. toujours من محلكم محل اثاث ثقة، الجودة و la finition وحاجه جديدة اللي مش راح تشوفوها في محل من غير محل اثاث ثقة. نبداو كما قلنا لكم على حول الله في ال milieu تاعها اللي فيها احسب شحال من دفة، 1 2 3 4 5 6 7، وزيد فيها un tiroir secret داخل la garde-robe للباسبورات كوا دراهمكم. وعندكم هنا dressing وين تعلق المراة، مخدومة كامل بال multipli، حاجة خشينه خوتي تدي حاجة confiance. الباب تاع ال milieu تاعها كيما راكم تشوفوا درنا لكم هنايا قابض تاع حديد، حاجة شابه مخدوم بال bronze، وال miroir تاعها كامل مخدوم في ال fumé. نروحو côté gauche تاعها، côté gauche تاعها ثاني فيها une porte مخدوم كامل panneau ب le bois hêtre plus 4 دفات، 1 2 3 4 والخامسة تجي من تحت، 5 طاجيرات تخبي فيهم كلش. ال chambre اللي مقسومة bien finie. وزيد كما قلنا لكم عندكم هنايا درنا لكم هنا des boutons même هنا وين تسكروا الباب تاعكم. خبي دراهمك، خبي سلاحك، راكم في اثاث الثقة، راكم تدوا حاجة جوده، حاجة ما شاء الله. le lit تاعها، le lit تاعها اللي مخدوم bien fini، capitonné في l'anti-tache. شو كيف خدموا la finition، قسموها هنايا deux carreaux، هادو الكاروات خدموهم كامل مقروطات ثاني des styles bouton anti-tache في الباولو اللي تاعنا اللي فيه 160 على 190. même petit dossier تاعها درنا لكم un design كامل بلا ciseaux هنا مخدوم bien fini، toujours من محلكم محل اثاث ثقة. le bois hêtre اللي يبيع روحو. les tables de nuit تاعهم، table de nuit قاعدة زجاجيه من الفوق كالعادة، قاعدة زجاجيه حاجة خشينه تشري ما تخافش. هاي la finition multipli في الخشين، وعندكم مراية ترك حاجة خفيفة. même la distance تاع بين منا حتى للهيه راح تكون فيها 2 متر 70 صغيرة، وال chambre 2 متر 50. حاب يقول 3 متر ونص على ال chambre، انا نهضر على كيما يقول diamètre تاع ال chambre 3 متر ونص على 3 متر ونص راح تجيكم انتيك. نولي la coiffeuse تاعها اللي خدمناها style L، style L. المراة تقدر تشوف روحها هنا كامل كيما انا راني نشوف روحي، حاجة ما شاء الله. فيها 4 les tiroirs، 4 les tiroirs bien finis. هاوليك عندك وين تخبي الروايح، ال maquillage، le shampoing تاعك، صوالح complet تقدروا تخبيو. خدمنا لكم encadrement كامل en bois hêtre وقاعدة زجاجيه هنايا وقاعدة زجاجيه هنا. ودرنا لكم l'incision كامل هنا في ال miroir تاعها. ما عليا غير نقول لكم في الاخير بارك الله فيكم على المتابعه. راح نذكركم ب le pack اللي راهو متواجد من محلكم محل هذا الثقه. ال pack تاع 6 millions et quelques راهو غير 3 millions et demi. واش فيه؟ ست صوالح: matelas D30 premier choix، semi-coffret، pouf، porte-manteau، زوج مخايط ومسند، مع النقل لجميع الولايات والتركيب مجانا، مهدي من محلات هذا الثقه. السعر تاعها اللي راهو 22 مليون و800، والنقل والتركيب كما قلت لكم مجانا. ما عليكم غير اتصلوا بينا. la chambre تينا راهي تكون كما يقول لك هي اللي راهي disponible في هذه السمانه، كما يقول لك من السبت اللي راح تكون البوس تاع محل هذا الثقه. اتصلوا بينا، بارك الله فيكم، واخر الكلام سلام.